السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني جدا، بقالي فترة كبيرة ما بعملش فيديوهات. لأن الواحد محبط من شوية مواضيع. طبعا في مقدمتها مشكلة إخواننا في فلسطين. وكنت هتكلم من كام يوم عن موضوع رحمة الله عليه اسماعيل محمد عريس الشرقية، او المعروف بعريس الشرقية، اللي توفى في قاعة فرحه. طبعا انا بتكلم عن اسماعيل علشان انا عاشرته، لعب معايا سنة وانا ببطل. هو اسماعيل كان ناشئين الزمالك ولعب معايا سنة في التنمية سبورت، كنت انا ببطل اخر سنة متهيألي لعبتها، انا عندي 37 سنة كده، ولعب معايا. والولد كان بيتكلم معايا وكان ولد طموح وكان محترم ودمه خفيف جدا. كل اللي يعرف اسماعيل يحبه. كان حاجة، يعني حاجة عسلية، شاب عسلية. وسافر وتعب. ويمكن انا قريت تصريح لوالدته اللي بتقول لك واحدة جارتها بتقول لها ابنك بيقبض مش عارف بايه، او ساب لك الدنيا ومشي. يعني ارتاح منك ومن اللي شكلك ومن الناس النبارة والحسادة اللي بتقعد تحسد في الناس وتقعد تنبر على الناس، وجابوا وودوا وراحوا وجم، ومركزة مع الناس اكتر ما مركزة مع نفسها. وهو في مكان احسن، لان هو حد محترم وحد ابن ناس، وكان شاب مجتهد فعلا. فربنا يرحمه ويكون من اهل الجنة ان شاء الله، وعريس الجنة باذن الله. وطبعا الكوره والعك اللي احنا فيه، العك الكروي اللي هتكلم في كذا حاجه. طبعا مبروك للنادي الاهلي الفوز بالدوري، مبروك للنادي بيراميدز الفوز بالكاس، ومنتخب مصر اللي في البدايه كده. يعني انا ببص على القايمه لقيت كابتن حسام واخد الشناوي ومصطفى شوبير وحمزه علاء، 3 حراس من النادي الاهلي. انا مش بقلل في من حد فيهم، بس يعني صعب. يعني انت تاخد حارس مرمى والاحتياطي بتاعه واحتياطي الاحتياطي. يعني بصراحه مستفزه بصراحه مهما كانوا. هم بيشاركوش اصلا، 2 تانيين ما بيشاركوش، بس هنقول انت واخد التاني على اساس ان هو لما شارك كان كويس قوي وجي رجع الشناوي قعده، هنقول كده. لكن كمان حمزه علاء عشان عمل ماتشين مع المنتخب ماشي، بس ما هو الحراس دي كلها مفيش حد لافت نظرك الا دول، الا ال3 بتوع النادي الاهلي. ما كنت شفت بقى خدت 2 من الناشئين كمان يبقوا 5. فربنا مع المنتخب. ونتكلم عن هبوط النادي المقاولين. النادي المقاولين هبط للممتاز بقاولين محترفين. طبعا نادي المقاولين يعني طول عمرنا كنا لما تتكلم تقول ناشئين المقاولين ده افضل ناشئين في مصر، يمكن بيوازوا النادي الاهلي والنادي الزمالك. انما لقينا ان النادي المقاولين، حتى النادي المقاولين اللي عنده ميزانيه ونادي شركه ونادي ملتزم في تعاقداته، دخل استثمار ودخل سوري يعني ادفع عشان تعدي وتهليب، فهو هبط عشان يستثمر كويس. وطبعا الداخليه المفروض كان يهبط من 2 سنين. يمكن انا اتكلمت كتير، يمكن السنه اللي فاتت قعد شق الانفس، والسنه اللي قبليها كان ربنا وفق كابتن علاء عبد العال سنه، ومش علاء عبد العال سنه، ومش عارف كان مين تاني مش متذكر. يعني هم ناس ماشيين بالزق فهبطوا. طبعا يا جماعه الكره المصريه عايزه 20 30 40 حلقه تتكلم عنها.
انا بصراحه سبب من اسباب ان انا يعني ماليش نفس اعمل فيديوهات برضو موضوع الكرة. يعني ما تعرفش احنا عايزين نعمل ايه، ولا ما تعرفش كل واحد بيقلب بمزاجه، اتحاد بيقلب بمزاجه، اتحاد تأجيلات ومواويل، وده يعترض وده ما يعترضش، وده ينسحب، وده فعك. فنتمنى الموسم الجديد يكون في انتظام بمواعيد الجدول اكتر من كده شوية، والناس تلتزم بالجدول اللي هيتحط. زائد فيه بقى سؤال مهم جدا عايز اساله. هل هل يا جماعه، يمكن انا معرفش، هو حق احمد رفعت جه، ولا احنا زيتنا وكله قاعد احمد رفعت وعشان ما يحصلش ايه اللعيبه؟ حق احمد رفعت جه، ولا لسه جاي في الطريق والطريق زحمه؟ ده سؤال مني للمسؤولين عن الرياضه بصفه عامه، وعن كره القدم بصفه خاصه، والبرامج اللي طلعوا قعدوا يهللوا وما سمعناش حد يتكلم تاني، زي ما يكونوا بص اسكت كله سكت. الله اعلم هل هو كده ولا احنا ده طبيعتنا. نتمنى نتمنى يا جماعة، الواحد قسما بالله بيتكلم للمصلحة العامة، لمصلحة بلده. انا نفسي اشوف الكرة في مصر افضل من اي حد. تعالوا شوفوا الناس الخليجيين، بالفلوس، بس في التزام، في ملاعب، في مواعيد، في التزام بتعاقدات، حاجات يعني حاجات بجد مش عندنا للامانه يعني. فنتمنى تكون عندنا، واحنا برضو آه بنتفائل، وفي اسوأ الظروف بنتفائل، وباذن الله بنقول ان الكرة المصرية رايحة لحتة كويسة، بس مش بالكلام، علشان ما حدش يقول احنا بنهاجم وخلاص. مش بالكلام يا جماعة، عايزين نشوف ده على ارض الواقع. ونتمنى التوفيق للجميع، وان شاء الله الفترة الجاية مش هنغيب عليكم بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله.